Assalamu alaikum to everyone. I came back again to continue topic 2, the transfer functions and block diagram algebra, and this is part 2. The block diagram of a closed loop system أو البلوك diagram بنسميه مخطط الكتلة. يا حاجة زي دي، كتل زي دي، يكون عندك كتل زي دي الكتل ودي نسميها كتلة، فهو ده عبارة عن مخطط يسمى البلوك diagram أو مخطط الكتلة لمنظومات مغلقة أو الكلوز لوب. مغلقة يعني شنو؟ يكون ماشي في الاتجاه ده كده، بعدين بتجي راجعة تجي تقفل كده، نسميها شنو؟ مغلقة. الخط ده ما في تكون مفتوحة، يعني طوالي من هنا ماشي كده. إذا افترضنا أنه الخط ده ما في هتكون منظومة مفتوحة، لكن لو الخط ده راجع زي ده بنسميها منظومة شنو؟ مغلقة، فبنسميها الكلوك شنو؟ A real physical system include more than one component. هسه أنا بس أخدتنا component واحد جي، لكن لو السيستم الحقيقي بيكون عنده أكتر من شنو؟ جي. هنا عندك جي 1 جي 2 جي 3، يعني عندك مجموعة بتاع الكومبوننتس. وهنا الفيدباك برضه بنسميها بعد شوية بنسميها دي الفيدباك، دي تغذية راجعة، منظومة مغلقة للفيدباك. ففي انبوت بيجي خاشي هنا للبلوك ده، بيطلع منه اوتبوت، والاوتبوت ده بيتحسسوا، بيقوم بيتحسسوا، بيرجعوا هنا بيقارنوا بالانبوت بتاعه، بعد ذاك بيجي يشوف انه هل الانبوت ده هو نفس الاوتبوت اللي هو عايزه ولا لا. اذا هو زيه خلاص بيكون هنا الفرق، يعني مثلا هي دخل 20 فولت، دخل 20 فولت وهنا عايز له حاجه مثلا عايز سرعه يساوي 70، وال 20 فولت دي بتعادل شنو؟ 70 بالضبط، هو حاسبها حساب تماما. فالسرعه هنا 70 بيكون بيرجعها هنا ال 70 دي بتعادل له هنا، بيحولها لفولت، بتعادل له ال 20. لما نجيبها هنا بالناقص بتكون ال 20 والناقص 20 بيساوي 0، بيكون ايرور، والايرور هنا خاشي الكنترولر ما هيشتغل، وهيكون طوالي السيستم شغال ب 70، يكون متحرك ب 70. اوكي. طيب إذا ال70 دي زادت أو نقصت immediately، ده لما يجي هنا يحول ال70 هو ما بيتحسس السرعة كم. ما أنت خديت ال20 فولت عشان السرعة تكون 70 وأنت حاسبها حساب صح، يعني ال20 فولت بتديك 70 مثلا لفة في الدقيقة، وفعلا المنظومة لو ما في أي شيء خش من خارج أو مشكلة بتكون 70. لكن لو ال70 دي زادت بقت 75، طوال ده هيقرأ كم؟ 75. لما نيجي يحولها هنا ال 75 ار بي ام بيحولها لشنو؟ عشان يرجعها، لانه دي بالفولت، بيحاول يحولها لفولت، بيلقاه والله هي مثلا بيساوي له مثلا 22 فولت. ال 22 فولت لما نيجي ندخلها هنا دي 20 فولت ودي 22 فولت، الفرق بينهم كم؟ لانه دي بالموجب ودخلت بالسالب، الفرق بينهم 2. الاثنين الايرور ده هو بيكون بيشغل الكنترولر، يشغل الكنترولر. الكنترولر دي طوالي بتقوم شنو؟ تقوم تزيد، تحاول تزيد الفولت، تزيد شنو؟ تزيد السرعة، تقوم تشغل المحرك بتاعه وتعمل لك حاجة في المنظومة بتاعتك على أساس أنه دي شنو؟ دي تنقص من ال70، تقوم تنقصها، تنقصها تنقصها بأي وسيلة، تنقص منها التيار، تزيد لها مقاومة، حاجة زي المهم في النهاية تنقص شنو؟ ل70. لما تنقص ال70 دي بتتحسسها، بتلقاها 20 هنا، بتلقاها هنا، والسيستم الايرور 0، ويكون الكنترولر ما شغال وبتكون شغالة بالسرعة. إذا نقصت نفس الحكاية، هيكون في ايرور، والايرور ده بيشغل الكنترولر، والكنترولر ليتر اون ان احنا ممكن نشرح اكثر في المنظومات زي دي. فدي منظومة المحلة دي هي بنسميها نقطة تجميع، السامينج بوينت. دي السامينج شنو؟ البوينت، النقطة دي تجمع تجميع عادي. لاحظ دخل سهم هنا ما في أي علامة، معناته بالبوزيتيف. لما ده يجي خاشي هنا بنحط له علامة، إذا كان نيجاتيف بنحط له علامة نيجاتيف. والبوزيتيف مرات في ناس بيكتبوا علامة بوزيتيف، لكن لو ما اتكتبت بوزيتيف هي بوزيتيف يعني.
فدي بيجمع تجميع عادي، يعني بيخش ده ببوزيتيف وده بيخش بنيجاتيف، بيتجمعوا هنا طبعا بالماء، وده الاوتبوت بتاعهم، النتيجه بتاعت التجميع. يعني هنا ال A عباره عن ال R ماينس شنو؟ عن ال B. ال R ماينس ال B بتدينا شنو؟ ال A. اوكي، دي النقطه شنو؟ التجميع في الشكل ده. اما النقطه دي بنسميها البرانش، الفرع. ودايما دي سنسر، السنسرات هنا. الاوتبوت هنا بعدين بتخش سنسر يتحسس لك، ولما انت تخش سنسر يتحسس ما بيقلل من الاوتبوت حاجه خالص، يعني ما تقول زي كرنت تيار بعدين بيتقسم اثنين، لا، هو ده بس فقط بيحس. اوكي، ده برانش بيحس، يعني ما بينقص من الاوتبوت، يعني لو شال هيشيل نفس بيحس بالاوتبوت كامل ويضربه هنا ويرجعه. فدي بنسميها نقطه شنو؟ تجميع. اوكي، تفريع. دي نقطه شنو؟ تفريع او البرانش. the properties of summing point أو خواص نقاط التجميع. لو عندك يعني نقاط تجميع، دي نقطة تجميع ودي نقطة تجميع، فلو عندك نقاط تجميع زي دي واحدة والتانية، دي التانية، عندك نقطتين تجميع متجاورات بالصورة دي، يعني ما فيش برانش بينهم هنا أو ما فيش بلوك بينهم، فممكن أنت مالك تعمل في طريقتين ممكن تتعامل معها. ممكن تبدل مكانهم، اليمين توديه يسار واليسار تجيبه شنو؟ يمين، يعني بالوضع ده كده. اوكي، اور ممكن تدمجهم كلهم في شنو؟ في summing point واحدة. يعني زي دي هسه حاليا السي دي تساوي شنو؟ تساوي R بلس اور ماينس R2 بلس اور ماينس R3 على حسب إشارات ديل. الإشارة اللي تدخل بها يتعامل بها، طبعا ده جمع، اللي ممكن يجمع بالسالب أو بالموجب على حسب، طبعا دي داخلة بالموجب. ودي السي دي لاحظ هنا R1 تتجمع معاها أو تتطرح مع R2 R3 أقصد، بعد ذاك تخش هنا تتجمع أو تتطرح مع R2، بعد ذاك شنو؟ بتطلع لسي. نفس الحكاية هنا ال R1 أول حاجة تخش عليها ال R2 تتجمع أو تتطرح منها، بعد ذاك النتيجة تخش عليها شنو؟ R3 تتجمع أو تتطرح معاها، النتيجة هي نفس النتيجة دي، ودي نفس النتيجة ودي نفس النتيجة. ف على حسب، يعني دي بتسهل لك كتير بعدين في التعامل في الريدكشن بتاع البلوك diagrams. Now we have an example. A network system is shown below where VO is the voltage output from this point to this point. This is VO is the output, and VR from this point to this point, this is VR, is the system input. Draw the block diagram. We need to draw the block diagram for this one. How we can draw this block diagram? Is it a forward system? It is a feedback system. So after we draw the block diagram, we'll know whether it is an input closed loop system or not. And before we draw the block diagram, we need to write the transfer functions. We need to write the transfer functions first. Okay. So this is the steps. Step 1, we need to write the input and output relation for each device. We have 3 devices here. This is a device, resistance, and this is also another resistance, and this is a capacitor. So we need to find the relations, the output and input relations between this one. We need to know what is the value of I2 with the capacitor here, and I with R, and the voltage here from this point to this point, the volt across R is equal to voltage across C. Okay, so the volt from this point to this point is equal I1 R1, and also is equal to this
1. We'll see how it would be equal here. Okay, so the volt from here to here across C and across R is the same volt. Okay, here we see the volt across R is equal R1 I1, and this from here to here, the volt is equal to the volt R minus this one, because the volts are here. Some voltage will be dropped here and the other voltage drop here. The total voltage here and here should be equal to R. So VR, V across the resistance of from here to here plus the voltage across from here to here is equal to the input volt. So the input volt minus the output volt is equal to voltage across this one. Okay, and this is equal R1. Okay, I2 from here, the capacitor here, the relation that the I2 is equal to capacitance dV by dt, Vc, dVc by dt. The voltage here, if we differentiate the voltage here and multiply it by the current, the capacitance will give you the current in this branch. Okay, and you know that Vc is equal VR1. Vc is equal to VR1 as I said before. This means that the R here, instead of VR1, we have VR1 here is equal to R1 I1. So I can put it here. Instead of this one, I can put R1 I1. And R1 is constant. I can move it out and it remain here I1. Okay, let's remember this one VR1. This is VR1. I replace it by R1 I1. I put here D R1 I1. So R1, I remove it outside, come here, and will be so I2 is equal to this value for I2. And the voltage here, across the R2 is equal I, this is I, divided into 2 I1 and I2. This I multiplied by R will give you this one. So I multiplied by R2 is equal to V out. And this I is equal I1 plus I2. So I1 plus I2, the total is I1 plus I2 multiplied by R2. I1 plus I2 is equal to I multiplied by R2 is equal to this one. So this is the relation between the input and output for each of these devices. So now I want to make relations between these. Now, taking Laplace transformation of both sides of the above equations. This is the above equations. I put it in blue here. In the previous page, we find that this is the RI, R1 I1 equal V R minus V out, I2 equals CR di 1 by dt, and V O equal R2 I plus I2. This is from the previous page. So we need to find the Laplace transformation of this one. The first equation, if we take the Laplace transformation, we get this equation. So the R is the R, the R is constant, but I is a function of time. So the Laplace transformations will be capital IS, and V R and V out, they are both function of time. So they are function of time is small here, they are function of S, capital. V will become capital. Here I2 will be IS to CR. This is the CR, but the derivative of DI,
the first derivative should be S. The first derivative is S according to Laplace transformations, and the I will become I, capital I1S. And here would be V out S, and R2 is the same R2, I1, and I2 will become capital IS, I1S, I2S. So this is the Laplace transformations of these equations. Okay. Step 3 here, rearranging each above equations so that the left hand side of the output variable and the right hand side of the transfer functions multiplied by the input signals. Okay, just now I want to rearrange this one. You see, this is equation 1, but divide this by R1, divide it here. So this will become I1. And this one, I2, this is the I2, is equal R1, I2, R1, C, S, I, S, the same. And this is no changes here for this one. So this is equation 1 and 2 and 3 become like this one. Okay, so let us go to step number 3. Step 4, and this step 4 based on the equation from 1 to 3 اللي قبل شوية اشتغلناها للسيستم بتاعنا ده. لاحظ here ال I1 دي متغير فانكشن في الايز، كل الايز دي فانكشن في تي تايم، والفيز كلها فانكشن في شنو؟ تايمز. لاحظ الفانكشن في التايم ديز انا مخليهم باللون الاسود، لكن الكونستانتس ديل الار 1 والار 2 والار 3 والسي والاس لابلاس دي كلها شنو؟ دي كونستانت، ودي هي الترانسفير فانكشنز. يعني المتغيرات دي بتتضرب في 1 اوفر ار عشان تدينا ار 2. المتغير R1 ده بيتضرب في R1C2 R1CS عشان تدينا شنو I2، وبرضه حاصل الجمع I1 زائد I2 بيتضرب في R2 عشان ما يدينا VO هكذا. طيب يعني باللون البلو ديل هم الترانسفير فانكشنز الصغيرة لأي برانش أو لأي وحدة من الوحدات دي. اوكي ناو كده نشوف الايكويشن نمبر 1. ايكويشن نمبر 1 ده حاصل طرح 2 حاجتين V minus V اتضربا في شنو؟ في قيمة معينة. طيب أول حاجة الطرح ده شنو؟ طوالي بذكرك بالسمين بوينت. ده سمين بوينت طوالي هنا، ده معناته شنو؟ ده سمين بوينت، واحد بالموجب والثاني شنو؟ بالسالب. والآر الانبوت أصلا عندنا شنو؟ الفي ار دي الفي ار بتاعتنا، دي الفي ار بالبوزيتيف ودي بالنيجاتيف في اوت، في اوت دي بالنيجاتيف ودي شنو؟ بالبوزيتيف. الحاصل بتاعهم ياخد ده الطرح، ده حاصل الطرح بتاعهم. القيمة دي بتدينا شنو؟ في ار ماينس في اوت، دي بتدينا هنا. طيب القيمة دي بتخش وين؟ تتضرب في 1 اوفر ار، دي تتضرب في القيمة دي. يلا هاخدها 1 اوفر ار 1 هنا، لما تتضرب فيها هتطلع منها بشناك، بتطلع لنا شنو؟ بتطلع لنا قال اسمها R1، إذا I1 سوري، تطلع لنا حاجة اسمها شنو؟ I1. التيار الأول بيطلع كده. إذا انتهينا من الإيكويشن نمبر 1. نمبر 1 إيكويشن نمبر 2 ال I1 دي نفسها بتتضرب في قيمة ثابتة عشان تدينا I شنو؟ 2. إذا I1 يا حيندي لها جبتها أصلا I1 موجودة يا حدي I1 هتتضرب في R1 CS R1 C الكاباسيتنس والاس بتاعت اللابلاس مضروبة في شنو؟ الاي دي دخلت عليها هنا واتضربت فيها، النتيجة طلعت شنو؟ طلعت قال اسمها I2.
كده دي النتيجة اسمها اي 2 طلعت كده. طيب انتهينا من الايكويشن نمبر شنو؟ نمبر 2. باقي ايكويشن نمبر 3. ايكويشن نمبر 3 قال شنو؟ لما نحصل على اي اوتبوت قال نضرب الايس دي، نجمع الايس دي مع بعض. اول حاجة نجمعها حتى نضربها في شنو؟ في R2. نجمعها كيف؟ اول حاجة دي I1 I2 ودي I1 هنا، دي I1 هنا. هنجمعهم كيف؟ هنضطر نشيل I1 من هنا، نشيلها من هنا، دي I1 ماشي كده I1. هنجمعهم لازم نعمل سمين بوينت هنا، نعمل سمين بوينت والاثنين بشنو؟ بالبوزيتيف. ده بالبوزيتيف، وفي برانش هنا خاشي هنا برضه خاشي بشنو؟ بالبوزيتيف. الاثنين بالجمعا بيطلع لنا هنا حاصل ضريب، حاصل جميعهم I1 زائد شنو؟ I2. دي النتيجة. لاحظ دي I2 هنا، ودي I1 هنا، دي I1 دي I1 لأنه شلناها من هنا، شلناها من النقطة دي. لما نشيل السيجنال من هنا يعني هنا ده حساس، ده حساس يعني بيقرا نفس القيمة بتاعتها، يعني ما بينقص منها، يعني ما تتخيلها هي زي برانش بتاع كهرباء وده تيار، لا. ونفس القيمة دي لما باخدها هي كاملة، بيقراها قراية سنسر يعني. اوكي طيب، حاصل جمع الاثنين I1 زائد I2 هنا هيجي خاش وين؟ قال هيتضرب لنا في R2، هيتضرب في R2. لما يتضرب في R2 النتيجة شنو؟ قال النتيجة بتكون في اوت، في اوت. دي النتيجة يساوي في اوت هنا، دي النتيجة في اوت. طيب دي شنو في اوت؟ دي في اوت نفسها برضه. إذا في اوت لازم أشيلها من هنا، أنا أشيلها في برانش لأنه دي ما ممكن تبدأ من سايت يعني، لازم تبدأ من وين؟ تجي هنا. الفي اوت دي جات من وين؟ لازم تكون جات من هنا. فده السيستم بتاعنا شكله كده لو عايز ترسم البلوك دياجرام بتاعه. إلا المنظومة دي ممكن فأي منظومة أنت ممكن ترسم لها البلوك دياجرامز بتاعها بالصورة دي. أوكي؟ فدايما أنت بتشوف أي سيستم تعمل له شنو؟ الانبوت بتاعه والاوتبوت، الاوتبوت والانبوت ومضروبة، وشوف الترانسفير فانكشنز بتاعتهم شنو، بعد ما تحولهم للابلاس وتيجي تحطهم بالصورة دي بتحصل على. طيب أنا عندي لها جاهز أصلا، البلوك دياجرام ده جاهز. همسح ده، هاخد تليق متجهز. حاول دي وحاول أي منظومة تانية، بتلقى إنه في النهاية بي إيزي. في البداية ممكن بتحس في بعض الصعوبة، لكن في النهاية هي مسألة شنو؟ إيزي إنك توجد شنو؟ البلوك دياجرامز من المنظومة بتاعتك. طيب هذا البلوك دياجرام بتاعنا للمنظومة بتاعتنا كده. ومن ديل برضو ممكن تحطهم وتوجد الترانسفير فانكشنز، العلاقة بين اوتبوت في اوت من الفي اوتبوت، الفي اوتبوت والفي ار. يعني ما عليك الا شنو؟ تاخد واحد منهم وتيجي تعوض. يعني هسه دي زي اي، يعني بدل الاثنين موجودات هنا، بس الاي 1 دي تيجي تعوضها بالقيمة دي، وتجي تظهر لك اي 2 برضه تيجي تعوضها بقيمة اي 2 هنا. المهم في النهاية تتلاعب في الايكويشنز دي بتوجد شنو؟ بتصل لعلاقة بين اي اوت واي ان بدلالة شنو؟ بدلالة R1 R2 RS. يعني بيختفوا منك الار، الاي والاي دي بيختفوا، اي 1 واي 2 تخفيم يعني من المعادلتين. بتلقى نفسك شنو؟ وصلت لعلاقة بين output and الانبوت. ده اللي ترانسفير فانكشنز لو عايز تجيبه هنا ما مطلوب في السؤال بتاعنا ده. هنا الاوبن لوب ترانسفير فانكشن. نيجي نشوف what is open loop transfer functions. قال لك لو عندك اي كلوز لوب سيستم زي ده، في حاجة، في ثلاثة أشياء. في حاجة يسموها الأوبن لوب ترانسفير فانكشنز، وبعد شوية نشوف نمرة اتنين في حاجة يسموها الفيد فورورد ترانسفير فانكشنز، وبعد ذلك نشوف الكلوز لوب ترانسفير فانكشنز. دي الثلاثة أشياء مهمة جدا لازم تعرفها لأنها هتستخدمها كثير بعدين. أوكي نبدأ بالأوبن لوب ترانسفير فانكشن. قال الأوبن لوب ترانسفير فانكشنز هو عبارة عن العلاقة بين الفيد
back. This is the feedback function. اوكي، ده الفيدباك سيجنال مع الايرور الاي ده بنسميه الايرور. بعد السمين بوينت ده طوال بنسميه الايرور. اوكي، يعني عندك قيمه معينه الانبوت وده الاوتبوت. السنسور بيقيس الاوتبوت وبيضربه هنا عشان ما يحول لنفس البتاع عشان يقارن بينهم هنا. فاذا في ايرور يعني ده ساوى ده الايرور بيساوي زيرو، ولو ما ساواه بيكون في ايرور. الايرور ده هو بيكون شغال الكنترولر، بعد ذاك يزيد او ينقص القيمه بتاعت يقوم يشغل المنظومه بتاعتك بالزياده او بالنقصان، وكل مره بيكون بيتحسس كده. اوكي، فالعلاقه بين الفيدباك سيجنال اللي هي بي اس والايرور ده بنسميه الفورورد الاوبن لوب ترانسفير فانكشنز. نيجي نشوف العلاقه دي كيف. اول حاجه البي، نلاحظ البي دي عباره عن شنو؟ عباره عن القيمه دي، السيجنال اللي هنا هو عباره عن السي اتضربت في شنو؟ في البي. طبعا دي عباره عن شنو؟ دخلت هنا دي عباره عن سي، نفس السي دي اللي ناقتناها من هنا. والسي دي عباره عن شنو؟ السي دي عباره عن اي اتضربت في الجي. الاي دي اتضربت في الجي، يعني الاي اتضربت شنو في الجي اصبحت تساوي شنو؟ سي. يعني السي دي هي ذاتها عباره عن شنو؟ بدل السي نقطها شنو؟ اي مضروبه في شنو؟ جي. والاي في جي اتضربت في اتش ادتنا شنو؟ ادتنا بي، عباره عن اي في جي في اتش. دي ادتنا شنو؟ ادتنا البي بتاعتنا، البي. الا ان احنا عايزين العلاقه بين الاي شنو؟ والبي. اوكي، العلاقه بين الاي والبي، الا ان احنا عايزين البي على الاي يساوي شنو؟ جي اتش. ودي العلاقه اللي احنا عايزينها اصلا بين، دي العلاقه اللي احنا عايزينها، بنسميها الاوبن لوب ترانسفير فانكشن. يعني الاوبن لوب ترانسفير فانكشنز لاي سيستم منظومه زي دي. وعاده المنظومات بتاعتنا مالها، المنظومات بتاعتنا عاده ما بتكون صغيره كده، لكن في النهايه ممكن تبسطها تكون بلوك واحد هنا. فعندك الفورورد ترانسفير فانكشنز، الجين او بنسميه الجين، وده الفيدباك، تقوم تضربهم في بعض، تضربهم في بعض هنا بديك شنو؟ الاوبن لوب شنو؟ ترانسفير فانكشن. بس حاصل ضرب الاثنين دول. بس لما تسمع الاوبن لوب ترانسفير فانكشن معناته شنو؟ الفورورد جين مضروبه في ترانسفير شنو؟ فانكشن ده. اوكي، دي الاوبن لوب. نيجي نشوف الحاجه الثانيه. الحاجه الثانيه هي عباره عن الفيد فورورد ترانسفير فانكشن. الحاجه الثانيه اسمها الفيد فورورد ترانسفير فانكشن. لو عندك بلوك زي ده كلوز لوب سيستم، يعني التيبيكال بلوك دياجرام فور كلوز لوب سيستم. فقال الفيد فورورد ترانسفير فانكشنز هو العلاقه بين السي والاي. It is the ratio of the output to the of the actuating error to the actuating شنو؟ error signal. طبعا E ده الاكشويتنج ايرور، الايرور ده اللي بيشغل الكنترولر، ده بيعمل اكشويشن للكنترولر. اوكي، يلا بين الاوتبوت والاكشويشن سيجنال ده بتسدي شنو؟ الفيد فورورد ترانسفير شنو؟ ده بنسميه الفيد فورورد ترانسفير شنو؟ فانكشنز. اوكي، فبين الاي، بين السي والاي، العلاقه بينهم هي بتدي شنو؟ الفيد فورورد ترانسفير شنو؟ فانكشن. ده الايرور وده الاوتبوت. اوكي، الا العلاقه كيف؟ انه السي دي اصلا هي عباره عن حاصل ضرب اي في جي. الاي، السي هو عباره عن، السي هو عباره عن حرف الاي في شنو؟ في الجي. الا انا عايز شنو؟ علاقه بين السي والاي. الاوتبوت السي اقسم على الاي بتديني شنو؟ بتديني الجي. يلا الجي ده هو عباره عن شنو؟ ده عباره عن الفيد forward function or transfer function. So it is simple.
من هنا طوال لو قال لك الفيد فورورد ترانسفير فانكشنز يا هو عبارة عن شنو؟ القيمة بتاعت شنو؟ هذا الجي. طيب نشوف الشيء الثالث. العلاقة الثالثة هي the closed loop transfer function. We have a typical closed loop transfer function diagram like this one. We need to find the closed loop transfer functions. والclosed loop transfer functions عبارة عن ال output to the input, the relations between the output to the input. Okay, this output is C and the input is R. So the relation between them we call it the closed loop transfer function. Okay, now let us see here. What is C? C is equal to E multiplied by G. So here E multiplied by G will give you C. The C is equal to E multiplied by G. And what is this one? This is C. This is C multiplied by H. C multiplied by H will give you the B. Remember this. So B is equal to C multiplied by H. Okay. Let us now go back. What is E? E is equal R minus B. R minus B. So it is equal to R minus B. But B is equal to C multiplied by H. This value here, because here is C, this is C, so this is C multiplied by H. We name it B. So this B is equal to C multiplied by H. And this is R. This is the R. So the E is equal R minus H. So this is equation number 2. Okay, this is equation number 2. Now we need to substitute for this equation into number 1. This is E. This is E. And this is E. So C is equal G multiplied by E. And the value of E, we can find it from here, is equal R minus HC. So I have to substitute here instead of E, I have to write R minus HC. So R minus HC will be multiplied by G and will be like that. So R multiplied by G, HC multiplied by G. So this is equation number 3. From equation number 3 here, actually I am running to find the relation between R and C. Here, this is C here and this is C here. So I have to bring them in one side. So it is CS here minus G H C, this value here is equal to GR. This is the GR. All of them a function of S. Okay, now this is C and this is C. I can remove it outside. So it is 1 plus minus. So this is plus, should be plus, because this is here minus. If I move it to the other side, it will be plus. So it is plus GH. I can remove the C outside here. So this is the C is equal to GR. So I am running now the relation between C and R. So the C over R is equal to G1 plus GH. So this is the relations we are running after. This is the closed loop transfer function, closed loop transfer functions. You have to know that this is a negative feedback. A negative feedback. If it is a positive feedback, this will be negative. This will be negative. If a positive feedback, this will be negative, and if a negative feedback, this will be
positive. Remember this one. Okay, so I have these relations already written. I have to remove this one first. I have to remove this ink. Okay, here this is the relation that we are running. Also, this is the transfer function. But remember again, this is positive because it is a negative feedback. If it's a positive feedback, this will be negative. So you have to remember this is equal to the R, C divided by R, which is the transfer function, the output divided by the input, is equal to the G divided by 1 plus GH. 1 plus GH. And this is the G and this is the H. Here are an examples. I want you to solve it. A block diagram of a system is shown below. Determine the closed loop transfer functions C divided by R. So I need to find the relation between output and the input. You need to use the closed loop transfer functions. You have to consider this one as a G and this one as the H. The H. This is the H and this is the whole term is the G. So the transfer functions is equal 1 divided by that as the closed loop transfer functions. The closed loop transfer functions is equal to the G divided 1 plus GH. And this is the H, this is the H. And the G, this and this, the G, this is the G. This is the G. But if you solve a lot of problems, you can easily find the transfer function of such systems. From here, directly I can find the value of the transfer functions of this one. But you have to use this equation to find it. But now I can write the answer here immediately from the block here. I can see that the C over R is equal to, from here, I can see that it is Cm divided by S Jm S plus Fm. Okay, here this is a close negative, this will be a positive, this will be Cm, this is a KBS. Looks like that. This is the answer would be like that. So please use these equations to find this one. Or directly you can see from, you can solve it as I solve it here. If you are experienced person, so you can find it like this. Okay. Now we came to the end of part 2 of topic 2. See you later in part 3. Assalamu alaikum.